Joyeux anniversaire, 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 joyeux anniversaire. السلام عليكم بنات، كي دايرين بخير؟ كي دايرين ما صحيحه؟ الوغ اليوم جيتكم فيديو جديد، غسالة جديده. لا غسالة ديال اليوم جو سوي اون ترين دو بريباري لو غاتو بور لانيفرسير دو مون فيس. قلت علاش لا ما نبارطاج معكم لا غسالة ديال الغاتو اللي كنصاوب. برومييرمون جو بريباري دافور لا جينواز، غادي نبريباريها في الليل وحتى الصباح غادي نقادها. الوغ بالنسبه لا جينواز سي سامبل، غنحتاجو هنايا دابور 4 البيضات بحراره المطبخ، واحد 200 غرام ديال السكر. غادي نطلعوهم مزيان في الباتور ونرجع لكم. الوغ البنات شوفوا كيفاش كيجي البيض منين طلعتو، كيجي بيض بحال هكا، كيجي خاتر. الوغ بالنسبه باش نطلعوا البيض راكم عارفين كنبقاو غاديين في لا فيتاس بشويه بشويه، كنجهدوا فيها، يعني كنبقاو غاديين دو بلوز اون بلو رابيد، ما كنديروش من الدقه الاولى، كنجهدوا في لا فيتاس ديال الباتور. الوغ دابا اش بقى ليا؟ ما بقى ليا والو، غادي نزيد غير واحد قبيصه ديال الملح، غادي نزيد واحد ساشي ديال الفاني خماره، وغادي ندير ساشي ديال الكاكاو بيسكو انايا غادي ندير الكاطو ديالي غادي يكون او شوكولا. دونك واحد 200 غرام ديال الفورص اللي هنايا ديجا عبرتها وغربلتها. دونك غادي نزيد الفورص مع الفاني، قبيصه ديال الملح والخماره وساشي ديال الكاكاو. بون البنات فوالا شو لا جينواز ديالي كملتها في التطراب. شو كيفاش كتجي، انا تعمدت نصور لكم فيديو بحال هكا باش تبان لكم كيفاش كتكون لا تيكستور ديالها، كتجي عاقده فحال الكريمه. دونك دابا بقى ليا غنديرها في المول. بيان سور غادي نوريكم المول اللي غادي ندير فيه كيفاش داير الشكل ديالو والسمك ديالو. الوغ البنات بالنسبه للمول اللي غادي ندير فيه لا جينواز ديالي، درت هذا المول اللي كيكون بحال هكا داير، وكنقدروا نتحكموا في الحجم ديالو. صراحه هاد لي مول زوينين كينفعوا في لي جينواز، يعني كتقدري ديري لا جينواز كيف ما درتي، يعني بغيتي كاع ديريها كبيره تقدري تضافي المقادير وغادي توسعي كيتوسعوا. دونك انايا غادي ندير المول ديالي، غادي ندير القياس اللي باغا. غادي يكون غادي ندير الكاطو ديالي عاليه، يعني بغيتها تجي عاليه داك كيفاه غادي نقص من القطر ديالو، غادي نتحكم فيه على حسب الحجم اللي باغا. دونك نقص من القطر ديالو باش غادي تجيني في العلو اكثر من العرض ديالها. دونك دابا غادي ندهن المول ديالو بالجنب بالزبده وغادي نخوي فيها. ما غادي نحتاج لا ما كيخرجش هذا المول، ما غنحتاج لا ندير فيه هنايا شي حاجه لا والو، يعني غادي نخويها ديريكتومون غندخلها لو فو. الوغ البنات من بعد ما وجدت لا جينواز ديالي، هي في الحقيقه لا جينواز من الاحسن توجدوها في الليل وتخدموا بها في الصباح، اللي ما كنتوش محتاجينها في الميم جور كيف درت انايا. سينو تقدروا ديروها في الصباح وتخدموا بها في العشيه، كومسا كتبرد على خاطرها وتسقيوها وما تقطعش ليكم، يعني كتاخذ وقتها في الخدمه ديالها. الوغ دابا غنوجد الكريمه. الوغ انا جو بريفير نميلونجي ما بين هاد الجوج، يعني لا موس و لا كريم شونتيي. لا موس كتبقى على حساب لا غوم اللي بغيتو، يعني الذوق ديالكم، سوا فري سوا فاني. انا بيسكو غادي نديرها كلها او شوكولا، دونك خديت لا موس او شوكولا وخديت لا كريم شونتي. هاد الميلونج كيعطي واحد الكريمه زوينه بلو كونسونطري، وكتخدموا فيها يعني كتجي زوينه حتى في الخدمه، يعني كنتو غتخزقوها من الفوق يعني كتكون بلو كونسونطري وعاقده وكتجي زوينه حتى في الخدمه ديالها، وكتقدر تبقى لينا في الثلاجه، يعني ميم سي نخدموا بها لو لوندومان كتبقى كيف ما هي. الوغ بالنسبه لهاد الجوج غنحتاج هنايا واحد 2 كيسان ديال الحليب، 2 كيسان ديال العلبه ديال الحليب اللي يكون بارد، سواء تكونوا ديجا بيت في الثلاجه او لا الوغ سوا الحليب يكون في الثلاجه سوا الا كنتو مجروبين ديرو في الكونجيلاتور، المهم يكون بارد شويه، يعني يكون بارد. فوالا غادي نطرب هاد الجوج نطلعهم. بالنسبه للطاب ديالهم يكون المول ديالنا او لو بول اللي غادي نخدموا فيه هادشي يكون ناشف وممسوح مزيان. ثاني حاجه كنبقاو نخدموا فيتاس، كنبقاو نطلعوا فيها بشويه بشويه حتى كيطرب لينا ويطلع لينا تولي واحد الكريمه اللي ما كتحركش من بلاصتها. دو فاصون غادي نوريكم الكريمه اللي غادي نحصل عليها في الاخر. الوغ البنات ملي كنحصلوا على هاد لا تيكستور ديال الكريمه، فوالا الكريمه ديالنا خاصها تكون فهاد لا تيكستور بحال الزبده، يعني كتولي عاقده ميم سي نقلبوا لو بول ما غاديش طيح. فوالا كتبقى شاده لينا ميم في الموس ديال الطراب ديالنا. دونك دابا غادي نبدا في التحضير ديال لا جينواز ديالي. الوغ البنات فوالا الكاطو ديالي من بعد ما بات غادي نقسمو على 3 كيف كتشوفوا. انا ديجا هنايا موجده قطعته على 3 كومسا باش تجيني الخدمه سهله. لاش غادي غنحتاج هنايا القهوه سريعه الذوبان، درتها بيان سور كيف ما كنشربوها عادي. وجدت واحد الكاس اللي هو باش غادي نسقي كتعطي واحد النسمه زوينه القهوه مع الشوكولا. انا بعدا كتعجبني كي اللي كيسقيها بالماء والسكر، كنوجد واحد السيرو اباز ديال السكر الماء ونسقيوها. مي انا القهوه لانها كتواتى بزاف مع الشوكولاط، عاد
البنات انا من محبين القهوه. دونك كيف قلت لكم هنا قطعتها على 3، غنبقى كل طبقه. بعد الطبقه الاولى غادي نوريها لكم، غادي نسقيها بالقهوه. هنايا عندي هذا الجيب الحلواني غادي نعمرو بلا كريم ديالي اللي وجدت. خديت هذا البوق هو اللي غادي نخدم به كومسا باش تجيني العمليه ديال ان الغومبليساج ديال الكاطو ديالي تجيني ساهله. يعني غادي نخدم هذا البوق، غادي غنبدا ندور بحال هكا بالكريمه، غادي نوريكم كيفاش. غادي غنبدا ندور بحال هكا بالكريمه ونحط فوق منها. فوالا البنات الطبقه الاولى كيف قلت لكم غنستعملوا بهذه الطريقه كومسا غتجيني فاسيل باش انني نحط الطبقه الثانيه، يعني غتجيني ساهل باش انني ما بقاش اشاك فوا داكشي يخرج ليا من الجناب. دونك كيف قلت لكم هنايا سقيتها مزيان بالقهوه، درت هنايا الكريمه، عاد غادي ندير الطبقه الثانيه غادي نوريكم شنو غادي نضيف عليه. بالنسبه للطبقه الثانيه كيف كتشوفوا فوالا الطبقه الاولى والطبقه الثانيه درت لا ميم شوز، يعني سقيتها حتى هي بالقهوه ودرت عليها الكريمه. هنايا شديت واحد العلبه ديال الاوريو هرمشتها، يعني ماشي طحنتها غير هرمشتها، وزدت عليها واحد المعلقه كبيره ديال فيتين كومسا باش تخلي ليا لو غاتو ديالي من الداخل كروستيون. دابا ما بقى ليا غير نزيد الطبقه الثالثه ونسقيها حتى هي بالقهوه ونغلفها كلها بالكريمه. البنات فوالا لو غاتو ديالي كملته غلفتو كله بالكريمه، دهنتو كله كيف كتشوفوا حتى من ناحيه العلو كيجي هو هذاك. ضروري ما يكون عندنا الادوات باش اننا ندهنوا الكريمه، سينو ما غاديش تدهنينا مزيان. غادي يدهن ماشي ما غاديش يدهن، مي ما غاديش يجينا عندنا واحد البلا اللي هو يعني واحد السطح اللي هو مستوي، واحد السطح اللي كيكون ايكيليبري، يعني ماشي جهه طالعه جهه هابطه. فوالا دابا ما بقى ليا غير الديكوراسيون ديالها. غادي ندوب الشوكولات في البان ماري، الشوكولات خاصو يكون نوعيه ممتازه. غادي نزيد عليه واحد 2 معالق ديال دانون مسوس. دو فاصون غادي نوريكم كيفاش غادي ندوب الشوكولا وغادي نوريكم كيفاش غادي نديكوريها من الفوق. البنات كيف قلت لكم من بعد هنايا ما دوبت الشوكولات في البان ماري كنخوي عليه ان بو ديال ياغورت ناتور سون سكر، يعني دانون طبيعي، وكنبقى نحرك فيه بحال هكا. سينو تقدروا تعوضوه بالقشده الطريه السائله، يعني هذيك السائله واحد الكاس تقريبا ديال العنبه على حسب لا كونتيتي ديال الشوكولا اللي عندكم. انا هنا تقريبا خديت واحد 120 غرام ديال الشوكولات، وعلى حسب لا كونتيتي ديال الشوكولات على حسب لو غاتو عندكم قداش. المهم انايا عيني ميزاني هنايا. فوالا كيف قلت لكم تقدروا تعوضوا الياغورت ناتور سون سكر، تقدروا تعوضوه بكاس ديال العنبه ديال القشده الطريه السائله. شوفوا كيفاش ولا فوالا كيولي ليس وكتعطيه حتى ديك القشده الطريه او داك دانون الصوص كيعطيه واحد لابغيونس. دونك دابا غادي نخويه بيان سور، غادي نخويه بشويه بشويه على حسب باش انني نيطالي بها لو غاتو ديالي كله من الفوق وتخوى ليا شي شويه من الجناب، يعني ما نخويش دون ان سول كو. اي فوالا لو غاتو ديالي واجد، شفتو كيفاش كيجي فريمون رائع، ولا بريزونطاسيون ديال كتبقى على حساب كل واحد ولو غو ديالو. الوغ من بعد ما دوبت الشوكولا مع ياغورت ناتور سون سكر خويتو بشويه بشويه على لو غاتو ديالي دو تيل فاصون باش انه يهبطوا ليا دوك الدميعات من الجناب. الوغ دابا الحال بارد، يعني محتاجيش انني ندير لو غاتو في الثلاجه، سينو الا كان الحال سخون كديروا لو غاتو في الثلاجه حتى كيشد راسو مزيان، عاد كتخويو فوق منه الشوكولات، والشوكولات حتى هو كديروا في الثلاجه باش كيشد راسو. انا مع الحال بارد دغيا شد ليا الشوكولات في راسو. فوالا واللي بقى ليا من لا كريم شونتي زوقت بيه شي شويه بفوق. الوغ درت شويه فيريرو شويه ان بو دو تو في الشوكولا. فوالا بالصحه والراحه. مولات تهاني في عيد ميلاده عساها